أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار سبحان الله واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. سبحان الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ما شاء الله سبحان الله يا شيخ. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. سبحان الله. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. سبحان الله. صدق الله العظيم.